السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير دايما يا رب. والفيديو ده هتكلم فيه عن عامل من العوامل المهمة جدا اللي لازم انك تاخد بالك منها، او على الاقل تبقى على وعي ودراية بيه، لانه في رأيي بيعتبر اهم عامل لازم تاخد بالك منه وانت بتشتري تكييف جديد. ودايما بقول عليه الفخ او الخطأ اللي كتير من الناس بتقع فيه وهي بتشتري تكييف جديد. والعامل ده هو الكلايمت كلاس، يعني التصنيف العالمي للمكيفات حسب المناخ، واللي بيتم الرمز ليه بحرف التي وبيكون مكتوب على ملصق البيانات الموجود على الوحدة الداخلية أو الخارجية للمكيف. بس قبل ما أكمل كلامي عن التصنيف ده وعن رمز التي 1 والتي 2 والتي 3 اللي بيكون مكتوب على الملصق بتاع البيانات، يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو لسه مشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناة وما يفوتكش أي فيديوهات جديدة. طبعا كتير مننا بيلاحظ ان التكييف بتاعه في الايام الحر جدا اللي درجة الحرارة بتوصل فيها ل 42 درجة او 43 درجة زي في مصر مثلا، او ممكن توصل ل 50 درجة او اعلى من كده في دول الخليج. فكتير مننا بيعاني من ان التكييف بتاعه بيفصل او مش بيشتغل، يعني بتلاقي المروحة بتاعت الوحدة الداخلية بس هي اللي شغالة، ولكن الكباس او الكمبريسور بتاع التكييف نفسه مش شغال. وفي الحقيقة ان الموضوع ده ليه سببين. السبب الاولاني ان ممكن التكييف بتاعك يكون بايظ فعلا او في حاجة محتاجة انها تتصلح، وفي الحالة دي هتبقى محتاج انك تعمل صيانة للتكييف بتاعك، ولكن مش هو ده موضوعنا دلوقتي. لانك ممكن تبقى لسه شاري تكييف جديد وابتدى انه يفصل منك في الايام الحر بعد ما اشتريته بيومين او 3 ايام، فانت بتبقى متأكد ان كل حاجة في التكييف سليمة 100%. وفي الحالة دي هيكون السبب في كده هو السبب التاني، وهو التصنيف العالمي للمكيفات حسب المناخ، واللي بيتم الرمز ليه بحرف التي من اللغة الإنجليزية. والتصنيف ده مش بيخص دولة معينة أو ماركة أو براند معين، ولكن هو تصنيف عالمي بيقسم المكيف بجميع مسمياته وأنواعه بجميع بلدان تصنيعه لثلاث تقسيمات أساسية، وهي ال T1 وال T2 وال T3. وتقدر تعرف تصنيف مكيفك من خلال ملصق البيانات الموجود على الوحدة الداخلية أو الخارجية للمكيف، وهشرح لك إزاي كمان شوية. فمهما بقى اختلطت عليك أسماء المكيفات أو أنواعها، أو مهما الناس شكرت لك في أنواع وأنواع تانية لأ، أو بغض النظر عن السعر أو بلد الصناعة، أو حتى لو لفيت مصانع التكييف اللي في العالم كلها مصنع مصنع، فمش هتشتري مكيف بره الثلاث أنواع دول، ال T1 وال T2 وال T3. والتصنيف ده من أهم معايير جودة المكيف، أو بالتحديد الوحدة الخارجية اللي بيكون موجود فيها المحرك أو كباس التكييف، لأنه بيحدد مدى قدرة تحملها لدرجة حرارة الجو الخارجية المحيطة بيها. وعلى الأساس ده تم تصنيف المكيفات عالميا لثلاث تصنيفات. التصنيف الأولاني وهو المكيفات المخصصة للمناطق الباردة، وبيتم الرمز ليها برمز T2. والمكيفات دي بتشتغل في نطاق درجة حرارة محيطة بيها من 7 تحت الصفر ل 35 درجة مئوية، ودرجة الحرارة لو زادت عن كده فجهاز الحماية الموجود في المكيف بيفصل الكمبريسور لحد ما يبرد وبعدين يعيد تشغيله مرة تانية. وبتلاقي الوحدة الداخلية بتشتغل بنظام المروحة فقط في الفترة اللي الكمبريسور متوقف فيها، وإذا اتكررت الحكاية دي كتير فمع الوقت الكمبريسور هيكون معرض للتلف أو إنه يبوظ. والنوع ده من المكيفات بيصنع خصيصا لأجواء زي أجواء الدول الأوروبية وشمال آسيا، وبيكون التركيز فيها على تطوير نظام التدفئة أكتر من نظام التبريد. يعني في الأجواء بتاعتنا في مصر والدول بتاعت الجلف إيريا، لو لقيت مكيف صنع في إيطاليا أو ألمانيا مثلا ورمزه T2 فما تشتريهوش إلا إذا كنت هتشغله في فصل الشتاء وعلى التدفئة فقط. وعموما صعب جدا انك تلاقي تكييفات تي 2 في الدول العربية عموما، ولكن هو مجرد مثال للتوضيح. التصنيف الثاني هو المكيفات المخصصة للمناطق معتدلة الحرارة، وبيتم الرمز ليها برمز T1. والمكيفات دي بتشتغل في نطاق درجة حرارة محيطة ما بين السبعة تحت الصفر لل 43 درجة مئوية. وطبعا نفس الكلام إذا زادت درجة الحرارة عن 43 درجة فبرضه جهاز الحماية الموجود في المكيف بيفصل الكمبريسور لحد ما يبرد وبعدين يعيد تشغيله مرة تانية. والقطعة الداخلية بتشتغل بنظام المروحة فقط في الفترة اللي الكمبريسور متوقف فيها، وإذا اتكررت الحكاية دي كتير فمع الوقت الكمبريسور هيكون معرض للتلف أو إنه يبوظ. والمكيفات دي بتصنع خصيصا لأجواء زي أجواء مناطق شمال إفريقيا، وهو ده تفسير السبب اللي بيخلي المكيف إنه يفصل منك في الأيام الحر جدا. وهيخليك تسأل نفسك سؤال مهم، هو ليه لما بتسمع في النشرة الجوية مثلا إن النهاردة درجة الحرارة 40 درجة فليه التكييف بيفصل مع إنه مصمم إنه يشتغل في درجة حرارة 43؟ ولكن خليني أعرفك لو ما كنتش تعرف إن درجة حرارة الجو اللي بتسمعها في النشرة الجوية بيكون ليها طريقة معينة لقياسها، زي مثلا إنها بتتقاس في مناطق الظل، ولازم الترمومتر اللي بتتقاس بيه الحرارة يكون على ارتفاع 1.5 متر من الأرض على الأقل علشان الحرارة اللي منعكسة من الأرض ما تأثرش على القراية بتاعة الترمومتر، وعوامل تانية كتير. وطبعا العوامل دي بتختلف عن العوامل اللي التكييف بتاعك بيحس بيها، بالأخص لو كانت الوحدة الخارجية للتكييف متركبة في مكان شمس طول الوقت أو مكان مكتوم وما فيهوش تهوية طول الوقت مثلا. ده غير طبعا عامل الرطوبة اللي بتحسسك بالحر أكتر. وبالتالي ممكن انك تبقى درجة الحرارة في اليوم اللي التكييف فصل فيه 40 درجة، ولكن التكييف نفسه في وقت معين من اليوم بيقراها 44 او 45 وبالتالي بيفصل.
وده برضو السبب اللي يفسر لك انك لما بترجع تشغل التكييف تاني اخر النهار بعد ما الشمس تتكسر شوية بتلاقي التكييف شغال معاك كويس جدا وما بيفصلش وما فيهوش اي مشكلة. اما التصنيف الثالث من التكييفات وهي التكييفات المخصصة للمناطق الحارة، وبيتم الرمز ليها بالرمز T3، والنوع ده من المكيفات بيشتغل في درجة حرارة محيطة بيها من 7 تحت الصفر ل 52 درجة مئوية، وبتعتبر المكيفات دي كباسها اقوى واعلى جودة والافضل توزيعا للهواء البارد والمسافات ابعد، وهي الافضل في التصنيفات الثلاثة لانه بيشتغل في ظروف درجة الحرارة المعتدلة كأي مكيف عادي او متوسط الجودة T1، وبتبقى قوة ضخها للهواء البارد أعلى، ولما بترتفع درجة الحرارة وتعدي 43 درجة مئوية بيقبل التحدي ويبدأ التحول إلى T3، فبيقلل من قوة تبريده شوية حوالي 20%. يعني إذا كانت قوة مكيفك 22000 بي تي يو في الظروف العادية هتبقى قوته 20000 بي تي يو، وسحبه للكهرباء بيزيد بنسبة بسيطة برضه، ولذلك النوعية دي بتحتاج إلى كهرباء جيدة بعض الشيء علشان يقدر إن هو يقاوم ويستجمع قواه وما يفصلش زي التكييفات التانية. ممكن في بعض الانواع التي 3 تعرف ان هي نقلت من تي 1 لتي 3 من تغيير صوت المحرك او الكمبريسور اللي بيبقى صوته مضغوط او مكتوم شوية، وبعدين بيرجع لحالته الطبيعية تاني بعد ما درجة الحرارة الخارجية تنخفض. والمكيفات دي مخصصة للمناطق الصحراوية الحارة زي دول الخليج، وبتنفع للأجواء المصرية برضو اللي درجة الحرارة فيها بقت بتزيد كل صيف عن اللي قبله وابتدت تبقى زي أجواء دول الخليج. وده بسبب طبعا عوامل الاحتباس الحراري الناتج عن تلوث البيئة على مستوى العالم، واللي بالتأكيد سمعت عنها قبل كده. وطبعا تأثيرها ابتدى يبان على كل دول العالم، وابتديت تلاحظ بنفسك تأثيرها على الجو اللي حرارته بقت بتزيد كل صيف عن الصيف اللي قبله. ولذلك التكييفات التي 3 حتى وإن كان سعرها غالي شوية إلا إنها بتعتبر استثمار أفضل للأموال اللي أنت دفعتها، لأن هو ده الفخ أو الخطأ اللي ناس كتير بتقع فيه وهي بتشتري تكييف جديد زي ما قلت في بداية الفيديو. لأنك ممكن وأنت بتشتري يكون النوعين كانوا موجودين قدامك وفرق السعر بينهم كان 1500 جنيه أو 300 ريال مثلا، لكن أنت علشان ما تعرفش معلومة زي كده قلت إنك توفر وتشتري التكييف الأرخص، ومش بتكتشف المفاجأة دي أو الغلطة دي غير مع أول اختبار حقيقي للتكييف في يوم حر جدا. طيب افرض انت دلوقتي ميزانيتك ما تسمحش انك تجيب تكييف غالي تي 3، فتعمل ايه او ايه الحل بالنسبة ليك؟ ففي الحالة دي قدامك حلين، يا اما تستنى شوية لحد ما يكون معاك فلوس، يا تهتم بالمكان اللي الوحدة الخارجية بتاعة التكييف هتركب فيه، وده بالنسبة لكل التكييفات عموما. يعني حاول دايما انك تركب الوحدة الخارجية في مكان يكون ظل او الشمس مش بتيجي عليه طول اليوم زي الصورة اللي قدامك دلوقتي. ده حد مركب التكييف في مكان صح لانه بعد عن الجنب اللي الشمس بتكون فيه طول الوقت وحطه في مكان ظل. وطبعا ما تحطش الوحدة الخارجية على سطح البيت زي ما بعض الناس اللي في الأدوار الأخيرة بتعمل كده. حاول برضو إن التكييف يكون راكب في مكان جيد التهوية ومش مكتوم، أو مكان بحري، أو ما يكونش اتجاه الهواء فيه جاي في وش التكييف، لأن المروحة اللي في الوحدة الخارجية بتطرد الهواء لبره، فلما تحط الوحدة الخارجية في مكان الهواء جاي في وش الوحدة ده هيصعب جدا على التكييف إنه يتخلص من الحرارة اللي فيه. طيب افرض دلوقتي إن المكان عندك هيجبرك إنك تحط التكييف على السطح أو في الشمس طول النهار، فطبعا في الحالة دي ما انصحكش انك تجيب تكييف تي 1، لانك لو جبته هيشتغل معاك كويس في اغلب الوقت طول ما التكييف قاري ان الحرارة حواليه اقل من 43 درجة، لكن زي ما قلت هتبقى مشكلته معاك في الايام شديدة الحر، وهيقول لك سامحني يا صاحبي مش هقدر ان انا انقذك من الحر دلوقتي، انا خلاص بموت ومش قادر اشتغل. طيب كلام جميل، ازاي دلوقتي تقدر تعرف التكييف تي 1 ولا تي 3؟ فالموضوع ده هتعرفه من ملصق البيانات اللي بيكون موجود على الوحدة الخارجية في اغلب الوقت، وفي بعض انواع التكييفات بيكون موجود كمان على الوحدة الداخلية، زي مثلا الملصق اللي قدامك دلوقتي. ده التكييف سامسونج، هتلاقي مكتوب فيه على الشمال الكلايمت كلاس او نوع المناخ، وعلى اليمين هتلاقي مكتوب تي 1 وتي 3. ولو بصيت تحت تي 1 على القدرة او الريتد كاباسيتي هتلاقيها 11800 بي تي يو علشان ده تكييف 1.5 حصان، وهتلاقي تحتها في التيار المقدر او الكرنت 5.2 امبير. لكن لو بصيت تحت تي 3 هتلاقي القدرة بتاعته بتقل شوية لما بيشتغل على نظام تي 3 وبتبقى 10100 بي تي يو، والتيار المقدر 6.2 امبير، يعني بيحتاج لامبير كهرباء ازيد. ولو بصيت على نسبة كفاءة الطاقة هتلاقيها اعلى مع التي 1، يعني التكييف لما بيكون شغال على نظام التي 1 بيكون موفر اكتر للطاقة. ونفس الموضوع لو بصيت على ملصق بيانات تكييف جري او ال جي هتلاقي في الملصق بتاع جري مكتوب الاول فوق الكلايمت تايب تي 3، وبعدين هتلاقي تحتها تي 1 كولينج كاباسيتي 18083 بي تي يو، وبيحتاج ل 13 امبير كهرباء علشان ده تكييف 2.4 حصان. وهتلاقي مكتوب عند تي 3 كولينج كاباسيتي 15695 بي تي يو و14.1 امبير، يعني كفاءة تبريده بتقل شوية وبيستهلك كهرباء اكتر بشكل بسيط لما بيشتغل على نظام تي 3. وبرضه تكييف ال جي هتلاقيهم كاتبين تحت الكلايمت كلاس تي 3، وبعدين في الجدول فوق مواصفات وضع التشغيل في ظروف التي 1 والتي 3.
وده بالنسبة لملصق بيانات التكييفات التي 3. فلو ما لقيتش البيانات دي مكتوبة على ملصق الوحدة الخارجية فبنسبة 95% يبقى التكييف بتاعك تي 1. وهتلاقي الملصق بتاعه شبه اللي قدامك دلوقتي، ده مثلا ملصق لتكييف شارب مكتوب على اليمين مسمى مناخ التبريد تي 1، او مثلا زي التكييف ده مكتوب كلاس 1 وجنب ايزو 5151 مكتوب تي 1. وكمان مش هتلاقي غير ساعة واحدة بس في وضع التبريد بالبي تي يو زي ال 11000 بي تي يو اللي انت شايفها دلوقتي. وفي بعض التكييفات التي 1 مش بتكتب مسمى المناخ خالص، زي مثلا الملصق بتاع تكييف جنرال اللي مش مكتوب عليه حاجة خالص. فالموضوع بيختلف من تكييف لتكييف، ولازم تاخد بالك من الموضوع ده وانت بتشتري تكييف جديد. طبعا لو انت واقف دلوقتي في المحل بتشتري، فغالبا هيكون اعتمادك على ثقتك في المحل او ثقتك في البائع اللي انت بتشتري منه، لان في اغلب الاوقات بتكون المحلات عارضة الوحدة الداخلية بس للتكييف في العرض جوه المحل، وهيبقى من الصعب جدا انك توصل للملصق ده، وغالبا مش هتقدر تشوفه غير لما التكييف يوصل لك البيت وتستلمه. وللأسف ان اغلب الشركات في مصر مش بتوفر المعلومات دي على موقعها على الانترنت، فهتحتاج انك تتواصل مع توكيل الشركة اللي هتشتري منها بشكل مباشر، علشان هم دول اللي هيعرفوك فعلا تصنيف التكييف. وما تصدقش اي حد يقولك ان التكييف ده تروبيكال، لانه مصطلح تروبيكال ده مصطلح عام، او تروبيكال او استوائي، وده مصطلح ماركتينج يعني مصطلح تسويقي، وبيتقال على التكييفات التي 1 والتي 3. فلازم لما حد يقولك ان التكييف ده تروبيكال تتاكد برضو منه هل هو تروبيكال تي 1 ولا تروبيكال تي 3. اتمنى الفيديو يكون افادك فعلا، وتكون عرفت دلوقتي ليه التكييف بيفصل منك في الحر الشديد. ودلوقتي تقدر تتفرج على الفيديوهات اللي قدامك، اعتقد ان هي هتعجبك برضو. وياريت ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.